عليكم بنياتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كي وليداتكم، عائلتكم خارج المغرب وداخل المغرب؟ ومبروك عواشركم، ندخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر باش ما تمنيتو. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم على خير وبخير في احسن الاحوال يا ربي، نتوما وكل من هو حبيبكم. اليوم جيت نعطيكم التساؤلات كاملة على موضوع القديره، حنا قبلاش العام اللي جا لقاني عداوي على هاد الهبابص عيت. واش هاد العام اللي جا نبقى حنا الفيديوهات على المؤخرات؟ ما عندنا جريه، غنقابلو حنا عاد العام. المهم البنات كاملين غنجاوبكم. السيدة اللي قالت لي رانا غليظة من الفوق ورقيقه من التحت، الفخاد ديالي مسلوتين. شوف بنيتي، اللي كنقولوا حنا ضربي ضربي هي ماسي، ضربي هي ماسي ماسي اللحم، لصقي سميتها كاس ولا قرعه ديال نوتيلا وضربيه ضربي. عندنا حنا ضربي هي هذه ضربي. واللي قالت لي لحمي كيزراق، درتها وزراق ليا لحمي، راه غادي يزرق لك بنتي لحمك اول ما ماشي اول مرة ولا غيزرق النوبة الاولى، النوبة الثانية، حتى غادي ما تبقاش تزراق لك. سميتو لحمك غيتعود عليها. والسيدة اللي قالت لي كنلصق القلة وما كتبغيش تشد ليا، سمع بنتي كتنفس هذيك القلة، بدليها، ديري تاع قرعه كاع، ديري قرعه ودهني لحمك مزيان، اللحم يتدهن مزيان. ودرت الفيديوهات وعاودت وهضرت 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 وريتكم كيفاش كاع والو. غتشدي الزيت مزيان، طلصي مزيان، ماصي به اللحم حتى يسخن مزيان. ديري شوفي اش غنقول لك واحد الكلمة، ما عندكش باش غتشري لا الزيت ولا يديك ولا يخليك، شري هذاك الزيت ديال هذاك ديال الجليسيرين. هذاك الا كانت لحمتك قاصحة، الا كانت لحمتك قاصحة زيت جليسيرين خلطيه مع الزيت ديال لوسيور، فهمتي؟ زيت جليسيرين مع الزيت ديال لوسيور ودهني مزيان، دهني مزيان مزيان حتى تشربي اللحمة، حيت لحمتك شحفانه. كاين الا كانت عندك قاصحة هذيك خاصها ترطب مزيان، رطبي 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 مزيان، وغادي تلصقي وطوعي اللحم، راه هو غيترخرخ، راه هو غيترخرخ. والسيدة اللي كانت مثلا في ال commentaire كتقول لي فخاضي ترهلوا ليا باش كي غندير لهم، وملي كنت نقول لكم ما تقويوش منها راه الحالة كترخرخ اللحم، فين كنتو نتوما؟ نتوما هضرتي دايرينها ما هياش مسموعة، ياك ولا لا؟ انا كنقول لكم الحقيقة ولا شغلكم هذاك، دبر روسكم، سيروا تفرجوا في التفاهات وسيروا طلعوا شغلتهم للقنوات وسيروا ديروا اللي بغيتو ودبروا ليه فيها المفيد، شغلكم هذاك. انا ما كنقول لكم غير الحقيقة، انا ما شغلتها مولاتها ما غادي نعطيكم، ما غادي. المهم كوني تسمعوا، كونوا تسمعوا، كونوا تسمعوا، ما تقويوهاش. الدريات والدريات الصغارات الزينات والفنات اللي بغات لحمها يبقى هو هذاك، ما يترخرخ ما يتجلد، ما تكتروش من القلة، ما تكتروش منها. وإلا بغيتو ديروا واحد الحل ومزيان ليكم بزاف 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 بزاف، اللي نعرفها بغات تسمع كلامي وبغات دير بنصيحتي، جيبي قرعه ديال النوتيلا وديري واحد 3 الشميعات في شي طويصه، شي غلاقه ديال شي بوديزه ولا هذا، وغتلصقيهم وغدهني لحمك مزيان وغادي تركبي. انا نوريكم كيفاش، ويا سيدي ربي، غتركبي هذيك، هاد عندك مع القرعة ديال النقاطي اللي كنشرب، غديرها بحال هكايا وديري فيها الشميعات بحال هكا. انا ما بغاش تبت ليا، وغادي ديري هكا وضربي. هذا هو الضريب، هو هذا هو الضريب، شتو هذا هو الضريب، ها الضريب بحال هكا، هذا هو الضريب. حنا كنقولوا الضربي، الضربي الفخاض، الضربي السيقان، هما هذا الضريب هو هذا، فهمتوا؟ والتحتانيه بلا ما ماشي بلا حيا بلا حشمه نبدا نعرف في معاقلي. شدي دهني ديالتك مزيان بالزيت وهذاك الزيت ديال الجليسيرين وبداي تدوري، ها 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 ها، ما تحنيش في اللحمة، ديري غير مرة واحدة، شي مرة واحدة، وكولي مزيان. راه اللهم صل على رسول الله، راه ما نعاودش ليكم. واللي بغات تتبع هضرتي مرحبا، واللي بغات تتبع شغلها هذاك. انا ما نقول لكم حتى شي كلمه، حيت لا قبلاش كل واحد وضميره، كل واحد وراسو. واللي كيقولوا لك شي وحدين قالت لك العصرية واش مزيانه ولا ما مزياناش العصريه. هيا بنيتي، عندي ديال الضو، الا كاع هي خاصني ما نوريهاش. عرفتوا علاش؟ عندي ديال الضو، ولا وريتها لكم ربما يقول لك هذا اشهار ولا شي حاجه. عندي ديال الضو، تجبد راسها، تمص راسها، كلشي، ولكن النتيجة ما كايناش. ما نكذبش عليكم، ما نكذبش عليكم، مازال القلة ولا قرعه ديال النوطيلا وتكون وسط منها العافية كثيره، هذيك كتجبد. اما بالنسبة ديال الضو هي عندي، وحق لا اله الا الله، حق لا اله الا الله، قسما بالله راه عندي انا وما كنخدمش بها. الا بغات شي وحده دير الماساج ولا شي حاجه. اما باش بغيتي شي حاجة مفيدة ومزيانه وما فيهاش اضرار، وهي هذيك. غادي نقول لكم واحد الكلمة ما غتيقوش بيا. انا كنضرني ظهري، ديما كيضرني ظهري. واش البرد ديال الحمام؟ والله اعلم. داكشي كيضرني هنا، جيت هنا، جيت الكلاوي، ديما ديما ديما. واحد النهار وانا نلصقها في ظهري، في ظهري داروا لي، ما لقيتش لي دار ليا ولدي انايا. قلت لها انت غنعري لك وليدي ظهري ودير لي ظهري. حق الله العظيم، دابا جي شي 3 سنين، اقسم لكم بيمين الله، والله ما كاين احسن مني وحسن منكم، راه ما يحلف بيا مسخوط الوالدين. الا درتها مرة وحده وحمدتك يا ربي وشكرتك، والله ما بقى ضرني ظهري، والله ما بقى ضرني ظهري. حق الطين، التراب راه مزيان، التراب راه مزيان. حاولوا حاولوا خدموا روسكم في عباد الله في ديوركم. انا علاش عطيتكم سر المهنة كامل؟ بحال دابا باقيين شي وحدين كيعيطوا لي: لا لا ما تجيوش عندي، لا لا ما بغيتكمش تجيو عندي. واش تجيوني عند هذه الحاله؟ واش غتجيو واحد الحاله؟ ما نكذبش عليكم، انا راه ما انا ما نقولش لكم ساكنة في دار ولا ساكنة في قصر ولا دي، راه ساكنة في واحد العش، نمشي نهار تريب عليا نولي. ما نكذبش عليكم، راه لا سكنه لا يديك لا يخليك. واش بنادم يداش خلا تيجي يدي خباري؟ ها راه السكنة والو، رانا عاد بيت عايشه فيها انا وليداتي، تنشوف ربي امتى يعطينا الفرج، امتى سيدي ربي يحن علينا. وعطيتكم سر المهنة حق قبلتش، انا ما بقيتش بغيت نديرها، ما بقاش عندي الجهد ووليت مريضه وعلى القواطه. نقول لكم ما نكذبش عليكم، الا من جد حالي ولا مرضت فشلوني القواط، مع لقيت فيهم الخمول ولا وليت فاشله، ما بقيتش قاده لا نهز ولا نحط ولا يديك ولا يخليك. على صبنت الوليدات، وليت دابا كنصبن من 15 يوم، نسقي الماء من عند الجيران وعاد نصبن وعاد راكم عارفين اش قدرها بلا ما نقول لكم. عطيتكم سر المهنة باش تخدموا روسكم في ديوركم، بلا ما تمشيو عند الشفارات، بلا ما تمشيو عند شي وحده دير لكم فلوسكم. واللي كتقول لك درت خمسة المرات و10 المرات و12 مرة و20 مره، وصاحبتي وصاحبتي وصاحبتي، راه واحد النهار غادي تندمي على دوك اللحم اللي كتجري فيه. دابا لحمكم رديتوه رخيص بزاف لاقصى درجه، ولا رخيص عليكم ثلاث درجه. نعطي البنادم يبقى يجبد فيه يجبد فيه، غدا وتغدا تولي مدلدله كي سميتو، مدلدله كي الجفاف. والله ما كاين شي حاجة اللي غتجمعوا لك، ما كاينش شي حاجة اللي غتجمع لك داك اللحم اللي غيترخرخ. وفيقوا وعيقوا عباد الله، انا كنقول لكم على الحقيقه. ما غتعطيوني ما غنعطيكم، عطية غنعطيها اش خليتها مولاتي، غنعطيكم مع الافادة باش حد نساعدكم بواحد الحاجة اللي غتستافدوا منها. راه يكذب عليكم الكذاب شي وحده تقول لكم، انا نقول لكم من هنايا، راه يكذب عليكم الكذاب يقول لكم شي واحد هذيك القديره العصرية ديال الضوء راها مزيانه. راه ما مزياناش، راه ما مزياناش، راه تجبد لك اللحم وما يتحيدها، تبقى بلاصتها هي بلاصتها. اللي بغات تصاوب دير القلة قلوشه صغيره، ديرها تجيبها ب10 دراهم وخدمي بها، وملي تقنعي هرسيها ولوحيها. هادشي اللي غادي ديري. نتوما ما كتسمعوش، ها مضيع معاكم الحجرة، وحق الله العظيم ها مضيع معاكم الحجره. بحال وحده قالت لي انا جاية عندك، قلت لها جي عندي، قالت لي واخا انا غادي نجي، درت لها فيها عقلي. قالت لي انا غنجي، قلت لها ولا جيتي عندي قسما بالله راه غادي نوعتك، راه غادي نخدم لك خدمه، غنخدمها لك مرة وحده، غادي ندير لك حصة وحده وما تبقاش راجعي عندي، وغادي يبان لك العربون. ولكن سيري كولي. سيري كولي، ماشي ديريها وما تاكلوش وتقولي ما جبدت ليا والو. راه جبدي اللحم الاولى خاصك توصلوا مصارنكم هما الاولين. خاص المصران يتفرغ داك البكتيريا كامله، داك السموم اللي كاينه في المصران كلها خاصها تخوى الكرش باش تدفع لك. الا دخلت الكرش دخلت راه حاجة غادي دورانيه غادي تخرج. المهم غسلوا المصران، ديروا السهله، ديروا اش خلاتها مولاتها. عندي واحد الوصفة كنت دايرها شحال، درتها لراسي انايا، جربتها في راسي وصدقت ليا. من بعد الا قلتوا لي حطيها نحطها لكم، ما قلتوش ما عندي ما ندير. ومرة كنت كندير انا غير الفانيد ديال ال pharmacien، وكانوا دوك الدريات كان كنعطيه ليهم، راه كيدير مع شي 260 ومع 270. هذاك الفانيد راه ما كيخليش لك البكتيريا في المصران، هذاك ما يخليش لك السموم في المصران، كيغسل لك المصران، كتبدل الصورة ديال وجهك، كتبياضي، كتزياني، كلشي كيبان فيك. لا درتي القلة تبان فيك. اي ولا خليتي داكشي مراكم عندك في مصرانك. انا قسما بالله التحامل اللي كنت كنديرهم غنقولها والعواشر هادي ونهز على تقليدي، قسما بالله نهز على تقليدي الى حق الله العظيم. الا دوك القوالبات اللي كنت كندير، دوك التحامل اللي كنت كندير للبنات، الا اللي كيديرهم حاجة كيخرطوهم. راه السيدة غدا مرة دابا مازال خلاتها، اللي شافت الفيديو غادي تكتب ليا، قالت لي دات 144 واحد، دارت القلة غير مرة ودات هذوك التحاميل وبقى يخرطوا فيها يخرطوا فيها يخرطوا فيها حتى خوات من الميكروب كامل. نهار تبارك الله قسما بالله دابا الا ما نعاودش لكم، ولكن كلتي راه كتغلاضي، ما كلتيش راه كتبقى هي هي. كتحيدي ديك الميكروبات من مصرانك وتعمري بماكله اخرى تكون مفيده. المهم شوفي اللي قالت لي اللحم ديالي كيزرق، اللحم ديالك زراق. اللي لا درتوها البنات، لا درتوها غنعطيكم توضيح كاملين، ماشي غير هذه اللي كاتبه لي في ال commentaire، توضيح غنعطي لكم كاملين. اللي لحمها زراق دير ليه ال fromage، ال fromage ما حيدش ال fromage، كاينه pommade في ال pharmacien، ما لقيتيش البوماده ما ديري فرماج، ما ديري هذاك النهار ودوز يومين 3 ايام ما تبقاش كاع تبان لك، فهمتوا؟ واللي كتقول لي بنتي، كتقولي لي فين بلاصة في المغرب نجي عندك، ما توصلينيش اختي الله يعطيك الستر. خذي المعلومات وسيري تقفضي على معاقلك وخدمي راسك لحمك، خدميه راسك، ما تجيش عندي اختي، ما تجيش عندي انا. انت مي جاية راكبه اش خلاتها وشاده الطريق وحالتك حاله باش تقلبي عليا انا باش نصوبها لك انايا. ها بارك عليا، عرفتي شحال جبت من وحده؟ علم الله من غنمشي عند سيدي ربي اش غادي يدير ليا. يا ربي تسمح ليا وتغفر ليا. سيروا جبدوا لحمكم من روسكم وديروها في محلتكم روسكم. انا عطيتكم سر المهنه، عطيتكم سر المهنه، والله ما تعطي لكم شي وحده. سر المهنة عطيته لكم، خدموا وبصحتكم. اللي بغات تخدم الله يسهل عليها. انا وحده كنعرفها في المتتبعات ديالي وقالت لي علميني، وعلمتها على الواتساب. على الواتساب درت فيديوهات ودرت الواتساب وصيفط ليها. الله يسهل لكل واحد اللي بغى يخدم، الله يسهل عليه. انا مابقاش عندي الجهد ليها، ما عنديش السكنة هي هذيك باش بنادم يجي عندك، ما عنديش لا لوازم، عندي القلة وعندي داك التخربيق ديالها، ولكن خاص ضرورة بلاصة ديالها. وهذيك البلاصة اللي غادي نصاوبها انا لما نجي نجيب بدافع نحط فيها سداري، يجي ضيف برك فيه، تجي عولادي يبركوا فيه. واش بيت لي فيه 6 متر تجيبي فيه ال client؟ ها خدمنا فيها 6 سنين، الله يجعل شي بركه. المهم البنات نقولها لكم ونعاودها لكم، خدموا روسكم. والبنت اللي قالت لي لحمي سميتو دارت داك ديال الدوالي ديال les varices، دارتهم ولاو لها موف، سمعتو؟ ولا لك موف. هذاك النهار ما تجبدوش، الغد اللي جبدي. حنا شوف فين كنا وفين ولينا. هذاك اللي عندها les varices راه كاين تما، حاطه الفيديو ديال التحاميل، حاطه الفيديو ديال les varices، حاطه كاع ديال كلشي اللي بغيتها راه حاطه لكم تما. كاين، قلبوا تصيبوا، قلبوا تصيبوا. ومالي التعاليق اللي قلتو وكتبتو وقلتوا لي قولي لينا، انا درت لكم فيديو تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر، ماشي تضربوا فيه جوج شوفات ولا ثلاثة وتقولي صافي تفرج. لا، عاطي فيه تفاصيل كاملة والمعلومات كامله، كلشي انا حاطه لكم هنايا. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وتدوزوا بخير. تبارك الله عليكم، تحية كبيرة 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 من طنجه للقويره، وتحية كبيرة كبيرة للمتتبعين ماما سومه فين ما كنتو، ولا هنا يخطيكم وترجلوا ونوضوا جبدوا لحمكم من روسكم. الا لا ما تجيوش عندي، ايش بغيت ندير بيكم؟ ماشي انا قلت لكم ما تجيوش عندي ولا سميتو. انا اعتمدوا على روسكم بلا ما تخلي بلا تضيعي فلوسك عندي ولا عند وحده اخرى ولا عند وحده اخرى. انا اللي جيتي عندي راه ما غاديش نصور كيما درت مع واحد السيده، ما نتخلصش منك، المتتبعه ديالي ما غنتخلصش منك. هذاك الشيء علاش انا كنقول لك بلا ما تجي عندي، فهمتي؟ دابا انا عطيتك هنا، ديري اللي بغيتي، خذي الفيديو وتبعي مع راسك، راه ساهله. عاد هني الزيت مزيان، جغجغي اللحم مزيان، جغجغيه وركبي فيه، وراه ما عندك كلشي في هذه في اللي تلعبي بيها. ملي تشدها في يدك لعبي بها كي بغيتي، وراه غتبان لك النتيجه. ما سميتو كنقولوا حنا ما تخافيش، لعبيها بلحمك، لعبيها بلحمك، لا يدك تلعب بها في لحمك، ما تخافي حتى من شي حاجه. ديري بحال كنتي خدامه فيها 6 سنين ولا 7 سنين، راكي غتعودي عليها، ما غتمشي توصلي حتى وحده، لا انا ولا غيري. ديرها في داركم، سدي عليك بيتك، ورا ما تجبدي في جلافتك حتى يبان الحق. انا نقول لك تهلاو في روسكم الدريات، والله يجيب لكم اللي فيها الخير، الله يعطيكم اللي فيها الخير. ما اش خلاتها مولاتها راه ما بقى على من تسلمي. ملي والرجاله ولاو تابعين على القزازب، لا اله الا الله محمد رسول الله. الناس غاديين من قدامي، احنا غاديين باللورانيه. يلا تهلاو لي في روسكم، مح عليكم وتبارك الله عليكم يا متتبعين ماما سومه فين ما كنتو، ولا يخطيكم، وبارطاجيو لي الفيديو باش المعلومات توصل لعائلتكم وصحاباتكم وكل شيء. راه كنعطيكم واش خلاتها من كاع الخابيه، كنعطيكم سر المهنة ديال عباد الله. وواحدة راه كاتبه في واحد ال commentaire قالت لي عندك الصح بالحق جار بالصح، راه جارت وحده جارتنا كتصايبها ديما، اختي كتمشي عندها، راه هاد الكلام اللي كتقولي حتى هي. انا كنقول لي كاينه، انا اللي ما كاينش ما عندي ما ندير بها. انا ما غتخلصونيش عليها، ما عندي ما غتخلصوني عليها، ما غادي نفيدكم بها شي حاجه. نكذب عليكم؟ نقول لكم اللي كاينه، واللي ما كاينه لها ليكم والاصل باباها. يلا تهلاو لي في روسكم، عليكم تحية كبيرة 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 كبيره، كل toutes les amies les amaties فين ما كنتو، اللي خطيكم مح عليكم. مرة اخرى ان شاء الله، واللي بغات شي حاجة تكتب لي في ال commentaire وانا معاها.